صدق والله يا كذيب. تسوي شيء؟ يلا دير دير ماي، دير ماي يا اخوي، دير ماي. اوه، هذا شغل يضوج لك. دير ماي، ايش فيك؟ اركان، زربان لكن عاد اركان. هذه اقبالي. تعال اركان، تعال دير لي ماي خير. تعال عباس يقدر لي ماي. اركان لا ساكته هذه. يا تعال اركان، دير لي ماي. شنو هاي السيارة هاي؟ اركان، اركان، تعال دير لي ماي. ليه ما تضحك انت الثاني؟ وين ماشي؟ اركان، وينك اركان؟ شنو هذا ولك؟ اركان، يا رب مشلعك. ولك تعال، راح تطلع سوالف من ما ذي. وين هو؟ اركان، تعال. هسه وضعي، خليني اروح. ليش اسمه ندى ولا هسه؟ لا لا، هذا دليل. اوقف، ايش فيك؟ اوقف. اوقف، انا جاك، ارجع ارجع. وين؟ ارجع ارجع. اذا غسل بعد. ايوه، هاي بالبريك جاي لك. وينه؟ شو اركان عافاك وشرد؟ شنو هذا؟ اركان عافاك وشرد؟ لك ما ادري وين اركان. يلا. وين؟ شنو هذه؟ شنو وينك هذا؟ خرب القواد. كافي هذا الله. هاي شنو هاي؟ اركان كافي. اوقف، اجيب لك ماي. اوقف اوقف اوقف، اجيب لك ماي. اجيب لك ماي، اوقف اوقف. لا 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 تذبح يا استاذ. اجيب لك ماي. تراب هذه. اجيب لك ماي، اوقف. ازهر كافي شقه، ازهر ازهر، اذا غسل كافي شقه. هاي والله حتسلك ماي. وين؟ لا لا، ضل مكانك، لا تتحرك لا تتحرك. الخرا مو من نقره. مكان من الزلمه. كيف؟ لا تدير ما يركع. وين هسه؟ شنو هذا؟ يا اخي سيارة هيك تسمي. وين التانكي؟ رجعنا قاعد نربط. شنو هذا؟ من عباس يرتبي وخر. يا وراي قواوي مناوي. وين ما يركان؟ وكان قاعد ترسك بالبريك الخايس. وين هو؟ هاي قاعد ترسك. ولك عيوني راحت. لا ضل مكانك، ارجع ارجع ارجع. شوف وين لعبك؟ ولك هذا خايس المال. ابن عباس كله شمرك بيه. هسه بلشوني. هسه خلنا اصحى وحدي. معلم صدق والله. لك ما شعرك ما شعرك مو انا مو انا.